اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. كما شفتوا حبيباتي باركوا لي، قولوا لي الف مبروك يا ربي يا رب، ان شاء الله يا رب ترزق كل مشتاق الذرية الصالحة يا رب العالمين. راني بالحمل، ادعوا لي ان شاء الله يا ربي تمام حملي على خير، وان شاء الله يا ربي عقوبه يا رب العالمين لكل محروم ان شاء الله. ماشي كل محروم، ان شاء الله كل من متمني حد اي حاجة راه متمنيتها ان شاء الله ربي يتممها لها بخير وعلى خير، والله يرزق الجميع يا رب العالمين. قولوا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. قبل ما تحطوا ال j'aime وال commentaire، وما تنساوليش حبيباتي المشاهدة الكاملة للفيديو، ما كنتش متهلين فيا، ما راكمش مشجعيني باش نحط لكم اكثر واكثر. المهم خواتاتي، هذا النهار كان نهار ما نحكي لكمش تاع الزرزيق، الماء، السباله يا خواتاتي راكم عارفين. l'essentiel اختي جات لقاتني باغية نزرزق الدنيا، قالت لي ça y est انا نعاونك. l'essentiel ولا ما انا ما عاونتهاش، هي دارت كلش على فكرة. المهم هنايا قاست الماء، حكت الارض، خرجت كاع هاد les canapés اللي راكم تشوفوا فيهم خرجتهم لل hall، ومن بعد بدات تسيق. عفوا حبيباتي. المهم هنايا بعد ما كملت قلت لكم الصالون راكم تشوفوا قلعت كاع les ors وكلش، الله يعطيها الصحة. والله لا انا كنت باغي ندير هذاك النهار هذا الشغل ايا، وهي جات وخرت عليا ال maximum. المهم هنايا ça y est c'est bon، رجعت les canapés ورجعت كاع الصالون كيما كان البلاصة. راها واحد الريحة يا خواتاتي غير تاع تفحفيح. ودا النهار بالذات كان السخانه ما نحكي لكم شو صاير. راكم تعرفوا هذا شهر افريل اللي فات، خطره يجي بارد وخطره يجي حامي، ما فهمناش. المهم خواتاتي، وهنايا راكم تشوفوا في هذه 6، هذه normalement l'anniversaire تاع عبد الله ولدي، ربي يخليه ان شاء الله ويطول في عمره. كيما راكم تشوفوا، انا مهم نفهمكم حاجة، انا ولدي عبد الله زايد le 28 مارس. اللي راهم يعرفوني وموالفين يتفرجوا عليا، كنت في اسكندرية كي كنت في مصر، كنت le 28 مارس ندير له l'anniversaire تاعه، ولا زعما نديرها الغدوه من داك، ولا كنت نروح نديرها عند جداته باش يكونوا عماته ووليداتهم وكل شيء. ف دي الخطرة كي جينا للجزائر تلاقيت له مع العيد، سبحان الله غير العام اللي فات تلاقيت له في العيد، وهاد الخطرة تاني كان العيد. ايا l'essentiel راكم تعرفوا هنايا ال couches كاع مبلعين، ça y est يقول لك الناس عندها les gâteaux، راه عندها ما عندهم ما غادي يديروا بينا. بالعكس انا ما نكذبش عليكم، انا الكاطو تاع العيد بالخوف نكره منه، بالخوف نتوحش croissant pain au choco، نبغي الفتاته pâtisserie، نبدي فهمتوا. المهم هنايا رحنا حوسنا، راني نقول لكم رحت شوفوا قدي ال complet، شفتوا قدي ال complet ضربتها كاع ال couches مبلعين. même هنايا هاد البلاصة اللي نسكن فيها تاني مبلعين. سما حتى كي فات الوقت، فات وقيله بزوج سيمانات ولا عادك باش لقيته شغل زحفان وغايده الحال، قال لي ما درتيليش l'anniversaire ومن ومن ومن. ايا قلت له ça y est، رحت شريت له غير الطارطه الصغيرة وقلت المهم باش يسكت وما يضلش زحفان. ما انا ولا لا كنت حكبر دماغي، قال لك المصري انا كنت لسه ça y est، قلت ça y est فات الوقت. l'essentiel جاب صحابه وكاع اللي يلعبوا معاه في الحومه، راكم تعرفوا دار الصحاب وكل شيء، وراه يهدر بالجزائريه وكاع. المهم فوتناها غاية، درتها لهم مع الحشيه كاع، فرحوا الاطفال، راكم عارفين ابسط الحاجة وابسط الامور نفرحوا ولادنا. والله درت له غير هذه الطرطه الصغيرة وفرح، وما نحكي لكمش même حتى صحابه اللي كانوا جاو معاه même هما فرحوا وكلاو وعاودوا ما شاء الله. اللهم يا ربي الف هنا وشفاء عليهم. l'essentiel وفرحناه وسكتناه و ça y est. هذه هي خواتاتي، قولوا له كل سنة وانت طيب يا دودو. المهم هنا يا خواتاتي الغدوه من داك كان نهار تاع جمعه، رحت عند اختي كدايره بركوكس يا خواتاتي، واحد البركوكس ما عندي ما نقول لكم، غير تاع نافسات ودارت حار. انا راكم تشوفوا في ديك الزلافه البيضاء تما قلعت حقي، قلت لهم من بعد هما زادوا السفافين دا، تخيلوا نتوما. ايا انايا ما نبغيش الحار، ما نكذبش عليكم، بيني وبينها حد كبير. المهم خواتاتي، ومن تما كينا افطرنا، غسلنا المواعين، ومن بعد من تما كينا رحنا لهاد البلاصة يبيعوا فيها، يقولوا لها قرابة، يبيعوا فيها الخرفان. شوفوا خواتاتي، هاد الخطرة مشي غير المسكين ما يعيطش، حتى اللي عنده ما ينجمش يعيط. اقسم لكم بالله راني نقول لكم، راكم تشوفوا في هذا اللي نعسلكم فيه، هذاك قال لي 16 مليون. imaginez، والله ما تقدروا ت imaginez الاسعار، ما نكذبش عليكم، مسكين وكل شيء صافي يشوف غير بعينيه، والله المستعان. هذا مكان كما راكم عارفين عيد الاضحى قرب، انا بديت في رحله البحث عن خروف، والحمد لله انا شريت، وان شاء الله يا ربي عقوبه اللي مازالوا. المهم هنايا رحنا قعدنا غير من مور هذيك الزريبه، كاين كي القعدة هكا ما شاء الله في الطبيعة، رحنا ريحنا دينا فطورنا كما شفتوا les soufflés حواوشي المصري باش ما وفوتناها. ما عندي ما غادي نقول لكم في الشباب خواتاتي، ان شاء الله حتى نتوما روحوا بدلوا جو. ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire وال partage، استناوني فيديو الجاي. سلام.